ونبداو مباشرة without further ado. pronostic. انا هو 22 عام، انا هو 22 عام، انا هو 50 عام، كيبات مع بنات وباقي مكوا. انت نهار غادي كيفاش صعيب تهضر بالدارجة بلا ما تخسر الهضره. نهار غادي تبدل الادوار وقيلا هذا تلقى ال identity ديالك. انت دابا gender fluid، مرة بنت، مرة مراة، مرة دري، مرة راجل. وري لنا نشوفو رحمه، وري لنا نشوفوك رحمه على باباك. عييت وانا نتخيل، ورا الخيال احسن من الواقع. عيينا ما نقولوها لكم، خيال احسن من الواقع. خليو دوك الصورة الزوينة في عقلكم. نهار غادي تلاقاو بيا ولا شي حاجة تبقى تقولوا نهاية اسطوره. صافي بقينا نوستيك. هذا هو انا المشكل، كلشي كاع الكافر غيرجع للاسلام، فخلي داك الجمل راقد. المهم انسان رمادي مغربي عنده 50 عام، تخيلي دابا مزيان. اكتبي، عرفتي شنو ديروا؟ ديروها في ChatGPT ولا في Gemini ولا هادي، ديروها تما، كتبوا رجل مغربي 50 عام رمادي. نهار السبت درت موعد مع واحد البنيوته. دابا هذا باغي يكوي تيقول لي، تيقول بنيوته، وراه باينه. انت دابا كلشي غادي معاك مزيان، انت beau gosse بخير مثير، تطيح تدير مواعيد، انت انسان جذاب، تتلاقى مع البنت هي صافي عواله، هي جاية مقاده مصوبه كلشي مقاد، هي عواله، هي عواله. فصافي تدخل معاك، انت تتوقع عليها اجي، تتبقى تقول لها ديك ويتي ويتي واجي نديرو جليسه وانت يا بنيوته وتيعجبوني هاد ليديات وتيعجبوني. فهي صافي تبدا تبقى تقول لك حنا ما خص نجيبو شي واحد اللي يعني ما تتفهمش. وفي الاخر ملي تتمشي تجي انت تكتب لينا وراه جات عندي واحد البنت وما درنا والو. ايوا ما بلانش اصاحبي، ركز فاش تقول. مع واحد البنيوته نمشيو لشي دويره، ما كلشي عنده cute. راه البنت ما تتبغيش الكياته بزاف، وانت ما خليتي لها والو. دابا انت تتنافسها في ال cuteness، انت تتنافسها في ال cuteness، يعني انت cute اكثر منا. راه هي اللي باغا دير الانوثة وتقول لك هاي هادي وتقول لك اجي، هي اللي خاصك تقول لك انا وهادي ومن هنا ونديروا دويره ونديروا جليسه ونديروا هادي هي اللي خاص تقول لك هاد الهضرة هادي، ماشي انت اصاحبي. بغينا نمشيو لشي دويره، دعي معايا بشي كوية. هذه هي الوحيدة اللي ما صغرهاش، ما قالش لك دير دعي معايا بشي كويويوه، شي حتيويويوات. هذه جابها نيشان، عملها بشي كوية. بقى في هذا السياق، ما تصغرش. وإلا كانت شي فتوى من عندك تعاون في ال performance رزقني، وانت ما عمرك درتي شي حاجة، علاش تتقع فين باش عارف بانك ما تتبيرفورميش؟ انت ما عمرك درتي شي حاجة، ما عمرو دار كويكيوا، انت ما عمرك درتي كويكيوا وتتقلب على تقاد ال performance. دير بعدا وشوفوا ال performance وديك الساعة نقادوا المسائل. je t'aime عمو نوستيك، شي نهار نعاود ليك على حياتي باش تعاوني في حياتي personnelle. هاد النصيحة اللي تنعطيك دابا غتعاونك في كلشي، بلا ما تعاود تكتب ليا، غتعاونك في كلشي. خشاوشينو. الرسول صلى الله عليه وسلم كان ينصح الصحابة يقول اخشوشنوا الخشونة، الرجل الخشونة، المرأة الخشونة. والآن سبحان الله تغيرت الأمور، علامات الساعة، علامات الساعة. تجد الآن الرجل ونسميه رجلا تجاوزا، والله نتجاوز عن هذه الكلمة، فهو ليس بالرجل بل هم أشباه الرجال. جلده ناعم، جلده ناعم، كلامه مثير للشهوة، كلامه مثير للشهوة. رجال ينافسون النساء، ينافسون النساء. تجد الواحد منهم يقتني مساحيق ويقتني رائحة. الطيبة، يترك المسك ويشتري كوكو شانيل، وهذه الكوكو شانيل بدعة ابتدعها الكفار، بل مسكنا ورائحتنا هي رائحة المسك، وليست هذه الكوكو شانيل. حتى فيها يقال أن فيها بعض المواد المسرطنة، وحتى يستعملون شحوم الخنازير، يعني حتى صلاتك باطلة. سبحان الله، نسأل الله العفو والعافية. والله حتى خاصك دير شي live spécial ابو كليبه الدروس العلنيه. شحال هادي كنا درنا شي لعيبات بحال هكا في المرات. ابو كليبه كان رحبوا بسيف الدين، عضو ذهبي، هو ولا عنده عضو ذهبي. اللي بغى يدبر على راسو، اللي بغى ينجح في الحياة، يدير عضو ذهبي. هذا العضو الذهبي راه تتجيب الرزق وتتجيب التوفيق ان شاء الله الرحمن الرحيم. نرجعوا لخونا خشوشين اصاحبي، خشوشين خشوشين. حاول تبات شي ليلة في الداس، دير شي حاجه، خشوشين اصاحبي، قصاح. لا لا، دوك اللي فيهم الدغل كاع ما تيدبروش على راسهم. انت عضو ذهبي ولكن فيك الدغل، خاصك تكون عندك النيه، خاصك دير النية وتكون واثق من داكشي اللي غيوقع. دابا تعرفت على واحد البنيته، صحابني البنيته عاداني خونا، على واحد البنية تيتيزا صبليونيه، قالت لي تبدا تفلح وتخدم معايا في الارض، ولكن ما خصهاش نتزوجوا. اش ندير مع الدوار هنا في حد كورت؟ اش نقول لهم اذا عرفونا ما مزوجينش؟ غادي يحرقوا لنا الفلاحة ديالي. هذا الزكي من ولا عضو ذهبي راه دبر على راسو. اخويا الصبليونيه ان شاء الله هي اللي تفتح لك مفاتيح الرزق. هادوك راه غير المحساده، فهمتيني؟ تقول لشي واحد قاوريه هادي وبدا يقول لك من هنا، لا، هذيك هي مفاتيح الرزق وما هادوك مفاتيح الرزق. دابا انت تقول لنا تيتيزا صبليونيه، غتكون شي وحده من دوك اللي تيصاوبوا الاوراق. خاي الزكي، شوف لك مع ايمان، راه والله هاد ايمان هادي راه من ال كيفاش تيقولوا لها، يتمنعنا وهن الراغبات. هاد ايمان هادي راه تمشي تنعس وتتفكر في البقيرات وتتفكر في الورث وتتفكر في الطبيعة وتبدا تفكر انها دير شي vlog من تما، بقات انستغرام توري الطبيعة وتوري البقيرات. راه غير تيديروا ديك اللعبة ديال انا ما بغيتوش عروبي وانا بغيتو هادي وبغيت شي واحد ذكي اللي نبقى ندير معاه النقاشات وداك الشيء. غير ماشي ما صحيحش هادشي هذا، هضره هادي تيثبتوكم بهاد الهضرة هادي. كون كانت هادي صحيحه كاع ما تلقى كاع هاد العزاب، هادو الرجال اللي اذكياء بزاف وما مدبرينش على راسهم، اذكياء بزاف، يعني يقدر يبدا يتفلسف معاك ويهضر معاك ويختار عليك العدميه البراغماتيه، يختار عليك فلسفة جديدة وبقى يدير لك في الخواطر ويدير لك هاد الهضره، ضروري تسمع هاد الهضره، ويبدا يتفلسف عليك وداك الشيء، ما والو، مقود عليه مقود عليه. وتلقى داك خونا مول البقيرات مدبر على راسو، ما كاين لا هادي، ما تيهضر لا في هاد المواضيع لا والو، تيعرفها غيرس غيرس. راه هادشي اللي باغا المراة صاحبي، باغا les ressources، باغا هادي، باغا راجل الحرشه صاحبي. واش دابا الزكي غيدخل على ايمان ليلة الدخلة غيقول لها اجي نديرو شي كليسه، اجي نديرو شي نعيسه، اجي نديرو شي كويكيوه؟ الزكي راه تيدخل حرس بالعرق ديالو والزغب وداك الشيء، تيحيد داك الشيء، الريحة ديال العرق، الصنان، فهمتي؟ تيخربها، تيبقى ديك الريحة تتحول ليها في نيفها كوكو شانيل. والله العظيم ديك الريحة تتولي كوكو شانيل في نيفها. وداك خونا مول البنيت منيوتا هادي، واخا يكون محلق على راسو هادشي، تيبان لها بحال شي صاحبتها، بحال شي صاحبتها تيبان لها والو. الزكي راه هو المعيار، هو standard.